يعني عطوفتك بالبداية، يعطيكم ألف عافية على هذا المجهود الكبير اللي بذلته المحافظة. تحكي لنا أكثر عن الحدث التوظيفي. احنا يعني كل احترام وكل الشكر الشركات اللي جاوبت معنا بهذا الحدث الكبير. احنا اكثر من 600 وظيفة سيتم توظيف، يعني تثبيتها للمتقدمين، بالاضافة ان هناك عشرات بل مئات من الدورات المهنية المتقدمة، وهذا يعني مهم جدا ان يقدموا لابناء شعبنا الفلسطيني بهذا الوقت الصعب. وبالتاكيد هناك هذا حدث اول، سيكون هناك حدث ثاني وثالث ان شاء الله. ونحن يعني بالتاكيد يعني مع شعبنا بالسراء والضراء، وشو كل حياتنا ان شاء الله يعني سراء. اكيد. وقديش كمان هذا الشيء الوظائف رح تفيد ابناء هاي الشعب، خاصة اهل نابلس. ان شاء الله. يعني احنا اهم شيء الصدق مع الناس، صدق. الشركة هي كانت 10 10، هاي 15، هاي 15، احنا هيك بال finish، ما حدا بيتدخل بشؤونهم الداخلية، هم بقابلوا بجيبهم ال CV تاعت الموظف، واحنا بلشنا من مهندس لا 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 لموظف عادي، فالكل متساوي، لان هذا له رب اسره وهذا له رب اسره ان شاء الله. شكرا لك عطوفتك، يعطيكم الف عافية. سلام.